الحمد لله أول بلا بداية، الحمد لله آخر بلا نهاية، الحمد لله من تكلم سمع الله كلامه، الحمد لله من عاش فعلى الله رزقه، الحمد لله من مات فإلى الله منقلبه، الحمد لله العلي الأعلى، الحمد لله على العرش استوى، الحمد لله له الأسماء والصفات العلى، الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، الحمد لله الذي أحيانا، الحمد لله الذي رزقنا، الحمد لله الذي أتم علينا الصحة والعافية، الحمد لله أعاننا على صيام رمضان، الحمد